السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد اليوم جورنال فير جاب عنوان: الرجاء يخضع لاعبيه لإجراء جديد قبل مباراة نامونغو التنزاني. وخضعوا لاعبي فريق الرجاء الرياضي صباح أمس الاثنين لاختبار فحص فيروس كورونا قبل المباراة اللي غيستضيف فيها الفريق الأخضر غدا الأربعاء منافسو نامونغو التنزاني لحساب الجولة الأولى من دور المجموعات كأس الكاف. وخضعوا لاعبي الرجاء الرياضي لفحص كورونا قبل خوض حصه تدريبيه اللي برمجها الطاقم التقني للفريق امس الاثنين بعد المباراه اللي تادوا فيها اول امس الاحد امام ضيفهم يوسفيت برشيد بهدف لمثله ضمن منافسات الدوره التاسعه من البطوله الوطنيه. وكتفرض الكونفدراليه الافريقيه على الانديه اللي كتشارك في مسابقه عصبه الابطال وكاس الكاف ضروره الخضوع لاختبار فحص كورونا يومين قبل كل مباراه. نامونغو التنزاني يحط الرحال بالمغرب استعدادا لقمته امام الرجاء الرياضي. وصلت بعثه نامونغو التنزاني للمغرب استعدادا لمواجهه فريق الرجاء الرياضي غدا الاربعاء. وجرى الفريق التنزاني اول حصه تدريبيه ليه بالمغرب امس الاثنين لازاله العياء والاستئناس بالاجواء. وغيجري الحصه الثانيه اليوم الثلاثاء وهي الاخيره للفريق التنزاني قبل اللقاء اللي غيجمعهم بفريق الرجاء الرياضي غدا الاربعاء مع الساعه 5 مساء. وكان نامونغو مهدد بعدم الحضور للمغرب بحكم رفض وزاره الخارجيه منح تاشيرات السفر قبل الحصول على ترخيص من وزاره الصحه، الامر اللي دفع مسؤولي الفريق الاخضر للتدخل لدى هذه الاخيره الاقناع بالموافقه على سفر الفريق التنزاني للمغرب وتفادي تكرار سيناريو الوداد وكايزر شيفز الجنوب افريقي. كازا ايفنت تمنع منافس الرجاء من زياره دونور. وخبروا مسؤولي شركه كازا ايفنت فريق الرجاء الرياضي برفضهم السماح لفريق نامونغو التنزاني بالتدرب ملعب مركب محمد خامس بالدار البيضاء اليوم الثلاثاء استعدادا لمواجهه الفريق الاخضر غدا الاربعاء. وبرروا مسؤولي كازا ايفنت رفضهم بالتخوف من تضرر ارضيه الملعب قبل اللقاء خاصه بعد الامطار اللي تهطلت على المركب الرياضي محمد خامس بالدار البيضاء وتفادي سيناريو طونغيتو الرجاء قبل شهرين. ورفضوا مسؤولي فريق الرجاء الرياضي قرار الشركه خاصه ان قوانين الاتحاد الافريقي كتفرض السماح للفريق الجزائري بالتدرب بملعب المباراه يوم قبل موعد اجرائها. وفي حال رفض السماح ليه بذلك يقدر يتعرض الفريق المضيف لعقوبه من الكاف. وهو الامر اللي باغيين يتفاداو مسؤولي فريق الرجاء الرياضي. تحكيم غابوني لقمه الرجاء الرياضي ضد نامونغو التنزاني. وفي تفاصيل الخبر عين الاتحاد الافريقي لكره القدم الكاف حكام من الغابون اداره المباراه المقرر انها تجمع فريق الرجاء الرياضي بضيف نامونغو التنزاني غدا الاربعاء برسم الجوله الاولى من دور المجموعات. وغيقود المباراه الحكم إريك أرمود أوتوغو غاسان بمساعده الحكم الاول مارليس ديستوغا والحكم المساعد الثاني فيليكس إياغا، بينما سند الكاف مهمه الحكم الرابع لمبينا غوتشي. وعين الكاف ابو سيس مراقب اللقاء فيما غيتولى مهمه المنسق العام للمباراه غيرسون سينا دوميلو، بينما غيشرف الطبيب المغربي سعيد زكيني على اجراءات الفحوصات الطبيه بكورونا والبروتوكول الصحي المعمول به قبل اللقاء. قناه الرياضيه تزف خبرا سارا لانصار الرجاء الرياضي. وزفت قناه الرياضيه خبر سار لانصار فريق الرجاء الرياضي بخصوص المباراه اللي غتجمع الفريق الاخضر غدا الاربعاء بضيفو نامونغو التنزاني لحساب مباراه الجوله الاولى من دور مجموعه كاس الاتحاد الافريقي. واعلنت قناه الرياضيه المغربيه عبر حسابها الرسمي في موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك انها غتعمل على النقل المباشر لمباراه الرجاء ونامونغو التنزاني وشرط ان البث غيكون ارضي فقط. أولترات الرجاء في اجتماع خاص مع جمال السلامي. وفي التفاصيل عقدوا ممثلي أولترات الرجاء الرياضي اجتماع مع جمال السلامي مدرب الفريق الاخضر بحضور بعض اعضاء المكتب المسير في اطار التواصل بين مكونات الفريق وممثلي الجماهير الخضراء. ووضحت مصادر خاصه ان جمال السلامي طلب من ممثلي الأولترات الرجاويه توجيه جميع الاسئله اللي كتشغل بالهم من اجل توضيحها دون اي تردد، واكد انه ما عنده ما يخفي على الجماهير وانه كيشتغل في وضوح تام من اجل مصلحه الفريق الاخضر. وابداو ممثلين أولترات الرجاء الرياضي ارتياحهم الكبير واقتناعهم بخلاصات الاجتماع اللي عقدوه مع مدرب الفريق الاول واكدوا رغبتهم في تحقيق نتائج ايجابيه والقاب للنادي في الموسم الحالي. واجاب جمال السلامي على اسئله أولترات الرجاء بخصوص عمليه تدوير اللاعبين والنتائج المحققه بالاضافه للرؤيه المستقبليه الى جانب بعض قراراته اللي كيتخذها في اراحه اللاعبين واشراك اخرين. وشكروا ممثلي أولترات الرجاء الرياضي جمال السلامي واعضاء المكتب المسير على العمل اللي كيقدموه من اجل مصلحه الفريق، واعتبروا ان المدرب الحالي كيتعتبر من افضل الاطر التقنيه اللي شرفت على تدريب الفريق الاخضر في السنوات الاخيره. الجامعه الملكيه تؤخر تاهيل اللاعب الجديد للرجاء لهذا السبب. ورفضت الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم تاهيل يوسف غرب اللاعب الجديد في صفوف فريق الرجاء الرياضي رغم تقديم اداره النادي لجميع الوثائق المطلوبه. وبرروا مسؤولي الجامعه تاخرهم في تاهيل اللاعب لضروره التاكد من انه ما كانش كيتوفر له اي عقد مع الفرق اللي لعب لها باسبانيا قبل التحاقه بالفريق الاخضر في الميركاتو الشتوي الماضي لتفادي تلقي الرجاء الرياضي اي عقوبه من الفيفا.
وشارك غير في مباريات فريق الامل بعد ما كانت الجامعه كتسمح للاعبين بالمشاركه ببطاقه التعريف الوطنيه او جواز السفر، غير انه غاب على المباريات الاخيره لعدم توصله برخصه اللعب للجامعه بعد فرض ضروره توفر اللاعبين على الرخصه للمشاركه في المباريات. وكان جمال السلامي وافق على التعاقد مع غرب بعد اخضاعه لبعض الحصص التدريبيه ومشاركته في مباراه وديه امام سريع واتزن واللي سجل فيها هدف، وقرر الحاقه بفريق الامل لخوض المباريات والاستئناس بالاجواء في القلعه الخضراء قبل منحه فرصه الانضمام للفريق الاول. رقم سلبي لسفيان الرحيمي مع الرجاء الرياضي بعد العوده من الشان. وفي تفاصيل الخبر، وصل المهاجم سفيان الرحيمي صيامه على الاهداف رفقه فريق الرجاء الرياضي بعد ما فشل فاز شباك فريق يوسفية برشيد مساء اول امس الاحد ضمن مباريات الجوله التاسعه من البطوله الوطنيه. وكيمرس سفيان الرحيمي من فتره فراغ رافقته في المباريات الاخيره بحيث غاب تأليل النجاعه التهديفيه بالرغم من الفرص العديده اللي تحت ليه، وما سجلش مهاجم الرجاء الرياضي اي هدف بعد عودته من المشاركه في كاس افريقيا للمحليين بالكاميرون واللي توج هداف لها، اضافه للفوز بجائزه افضل لاعب في الدوره. وغيحاول هداف الرجاء الرياضي استعاده توهجه في المباريات المقبله خاصه في ديال الاستحقاقات اللي كتنتظر الفريق الاخضر واولها كاس الكونفدراليه الافريقيه غدا الاربعاء. امل الرجاء الرياضي يواصل التالق ويقترب من الصداره. وفي تفاصيل الخبر، التحق فريق امل الرجاء الرياضي بكوكبه المطارده في بطوله القسم الوطني الثاني هو شطر الشمال الغربي، وصبح كيقترب من الانقضاض على الصداره بعد فوزه على ضيفنا ضد الكارا بنتيجه هدفين دون مقابل لحساب منافسه الجوله 13 من القسم الثاني هوات. فريق امل الرجاء الرياضي صبح كيحتل الرتبه الثانيه برصيد 28 نقطه مناصفه مع فريق اتحاد يعقوب المنصور العيد بنتيجه الفوز كذلك من ميدان امل المغرب الفاسي ثلاثيه نظيفه ونقطه واحده على المتصدر اليوسفيه الرباطيه اللي انتصر على ضيفه الاتحاد الرياضي المكناسي بهدف نظيف. كان هذا اخر خبر رجوي في هذا اليوم جورنال فير، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.